سلام الحب، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. La vidéo هذه بزاف شابه، على بالي بلي حتعجبكم. فيديو تاع روتين تحفيزات. الحاجة الاولى، abonnez-vous البنات وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، و abonnez وني تاني في الانستغرام parce que ن partager معاكم يومياتي ون partager معاكم بزاف عفايس يفيدوكم. وتاني خلوا لي j'aime وخلوا لي تاني تعليق bien sûr، وقولوا لي رايكم في la vidéo، est-ce que تحبوا هاد les vidéos تاع الروتينات et tout. Voilà، donc نبداو على بركة الله. الحاجة الاولى اللي نديرها bien sûr كي نوض صباح، نغسل بصابونتي، الصابونه اللي vraiment صفات لي وجهي واللي vraiment خلات لي وجهي مرايا. بزاف نحب هاد الصابونه. Donc نغسل وجهي، نغسل سناني. ما كنت هنا مازال ما filmيت لكمش كي غسلت سناني، نسيت كامل. Mais كيما قلت لكم، الحاجة الاولى اللي نديرها c'est نغسل وجهي، نغسل سناني bien sûr، ندير une crème hydratante. ومن بعد واش جيت درت هنايا البنات؟ جيت باش جبدت شعري parce que شعري كيما شفتوه من قبل كان مشعطط مشعطط متنشف. يعني كاين اللي يقولوا مشعطط وكاين اللي يقولوا متنشف، كل واحد واش يقول. انا شعري كان متنشف لتما، كان لازم عليا نجوز له lisseur خفيف ظريف باش ما يقعدش شعري هكاك طالع في السما، parce que كنت خايفة لو كان يجيك شي واحد ولا هكا للدار ولا يلقاني مشعططه، وانايا نموت على شعري ونحب شعري toujours يقعد شباب. Pour la couleur تاع شعري، اللي حابين يعرفوا وين درتها يبعثوا لي في الانستغرام، نبعث لكم le compte تاع le salon de beauté اللي درت عنده، اللي هما شايا Beauté. La couleur هديه هما داروها لي، ماشي انا درتها وحدي، parce que يلحقوني بزاف les messages عليها. Donc كيما شفتوا البنات، après ما كملت شعري رحت maquillيت خفيف هكا، درت حاجة خفيفه، يعني ماشي حاجة كبيره، شوية ماسكارا، شوية عكر الفاسي هكايا، même في les lèvres تاوعي، يعني في شواربي درت العكر الفاسي parce que يمد une couleur بزاف شابه. ورحت للصالون باش نفرزو. اليوم كان routine spécial تاع الصالون. هنايا كنت قصت القطة ديالي وصاغت واحد الصوغه ما تقدروش t'imaginer. Donc واش درت؟ نحيت الزربيه، خرجتها تتهوى شويه، نفضتها bien في الطاقه، ومن بعد تيك بديت نفرغ شوية لتماك الصالون باش نجوز ب l'aspirateur في les fauteuils، parce que vu que عندي قطة في الدار، راكم على بالكم sûrement تطلق بزاف شعر، donc كان لازم عليا chaque semaine ولا chaque 4 jours نجوز ب l'aspirateur باش نقدر نحي هذاك الشعر وتخش تاني اللي كاين، parce que برجليها بركي تطلع لي فوق les fauteuils تدي لي بزاف هذاك تخش. L'aspirateur هديه كنت commandيتها déjà مع دار البهجه، بزاف نحبها، ما تقدروش t'imaginer شحال تعجبني هاد l'aspirateur، بزاف سلكتني. ما نكذبش عليكم، commandيت وحده تانية باش نديرها في trousseau تاعي، كنت لقيتها بلي خلاصت، donc عاودوا بعثوا لهم الا راكم intéressés وحابين aspirateur تكون شابه. و surtout البنات اللي راهم يديروا في trousseau، البنات اللي راهم يجهزوا ولا هادي، ن conseiller كم vraiment بها parce que ما تاخذش البلاصة بزاف، شابه، سهلة وجيه solide البنات، وتنقي لكم، vraiment تنقي لكم، والسعر ديالها بزاف مليح. تسمى اي وحده راهي تجهز تقدر تطم شوية دراهم و تشري وحده aspirateur كيما هادية، راهي راح تشد لكم très longtemps. D'ailleurs هاد la marque c'est une marque turque، ودرت بزاف les recherches عليها ولقيتها بلي ناجحة. Donc كيما راكم تشوفوا، جوزت على كامل les fauteuils، جوزت très très bien، نحيت كامل هذاك الشعر. وكاينه حاجة حبيت نقولها لكم، شتو هاد العفسة هادي اللي راني ندير بها، هذيك تقدروا même تمشطوا بها الزربيه، يعني الزربيه ديالكم تحبوا كي تنقيوها، يعني تنحيو منها تخشيتو الشعر، تنحيو بها très facile وتمشط لكم en même temps. ومن بعد هذيك كيما شفتوني بدلتها، درت هذيك الصغيرة اللي تجبد في les coins et tout، باش نجبد في كامل هذوك التقابيل اللي في les fauteuils، parce que اللي عندهم les fauteuils كيما هادو ما على بالهم المعاناة الكبيرة اللي انا نعانيو منها، الفتات يدخل، تخش الشعر كلش. اكدوا لي على تخش، ما على باليش. هنا بينت لكم باللي شوفوا، وريت لكم باش تشوفوا باللي ترفد لكم كلش، يعني t'aspirer كلش، voilà quoi، يعني يقولوا t'aspirer. المهم donc جبدت لي كامل هذاك الفتات اللي كان في الارض تاع هاد les plantes. وهذوك les plantes ن conseiller كم ديروا لهم بزاف la laque، و à chaque fois شرو la laque وديروهم. ومن بعد واش درت؟ حكمت المخايد، مخايد من داك تاني نمشي نجوز عليهم l'aspirateur، mais كيما اليوم كانوا نقيين، donc نفتهم غير برا هكاك، نحيت لهم كامل الغبار ونحيت لهم الشعر اللي كان كاين. Ensuite كي نكمل كامل البنات، نجوز في الارض، نرفد كامل تاني، يعني هذاك الشعر اللي كان في الارض، الفتات كلش. وشنو ن conseiller كم حاجه، كي تستعملوه في الارض ماشي تروحوا ديروه فوق les fauteuils، surtout اللي عندهم les fauteuils beige هكا ولا لا لا، امسحوها باش ديروها فوق les fauteuils، sinon استعملوها في les fauteuils كي تكون نقية، ومن بعد تيك استعملوها في الارض. وقبل ما تخبيوها ما تنساوش تمسحوها toujours، parce que دائما تربي هذاك يعني الوسخ et tout. هذه حالة وحده كي تكون دايرة شغل. المهم البنات، l'aspirateur هذه بزاف يسقسوني عليها في الانستغرام، à chaque fois نوريها يبعثوا لي des questions عليها. قلت دوكا ولا غنهضر لكم عليها خفيف ظريف، بالا كاين الناس راهي intéressée. شوفوا، هذه c'est une marque turque. شوفوا، déjà جاية شغل une voiture، تبان طوموبيل، donc تقدري تمشيها كيما تحبي، très à l'aise، تمشي لك super bien، تمشيها غير برجلك هكا تمشي لك. واسمو الخيط ديالها بزاف طويل طويل vraiment الخيط ديالها، donc تقدري من هيكا حتى لهنايا وانتي تخدمي بها très à l'aise. هاي لي كيفاش تجي لداخل هاد la boîte ديالها. شوفوا، انا غير نكمل بها نعاود نحطها ونخبيها à l'aise، ما تاخذش même pas بلاصه. عندكم هذه اللي تقدروا تخدموا بها à l'aise، وفيها تاني مشطه، donc même في الزرابه et tout تقدروا تستعملوها très à l'aise. شفتوا تقابي هذوك تاع les fauteuils، انا نستعمل هاديه. donc عندها زوج، عندها هذيك وهديه، تمشيوها كيما تحبوا. تعاودوا تعبزوا هديه يرجع وحده هذاك الخيط ومنا تشعل، très facile. شوفوا، بزاف بزاف سهله. وعندكم تاني la garantie. انا toujours كي نكوموندي مع دار البهجه، الحاجة اللي تعجبني في les électroménagers اللي يجيبوهم فيهم la garantie. غدوه من غدوه كاش ما يصرا ولا تبعتوا لهم ولا تعيطوا لهم، هما يقدروا يسقموا لكم يعني l'appareil ديالكم. voilà، وشنو هذه لازم تستحفظوا بها البنات. هذه à chaque fois تجي كي تشرو électroménager جديد ولا، toujours استحفظوا بال garantie. هذه هي هايله، هذه اللي تلاقيتوا بها ولا حبيتوا تكومونديوها من دار البهجة ما تندموش عليها. موراها البنات كملت ب l'aspirateur تحت les tables. نشوفوا، جوزت على كامل الارض parce que الارض تاني كان فيها شعر، كان فيها تخش لفتات et tout. عباكم كي تجوزوا عليها باش كي تسيقوا très à l'aise. donc وشنو، كي نكمل toujours نروح نمسحها البنات باش نخبيها. après واش درت هنايا؟ جيت لهنايا نحيت كامل هادوك صوالح باش نمسح الزجاج ونمسح هذاك الحطب parce que الغبرة c'est normal. حنا chaque semaine نمسحو très très bien، ما تقعدش هذيك la poussière تتراكم et tout. donc شوفوا، je vous conseille البنات اللي ما يعرفوش، هذا امير déjà هايل، الزجاج بزاف هايل ويخليه يبري. donc عندي شحال وانا نستعملو، دوكا راني في عام ولا، ما نكذبش عليكم سييت كلش، mais هذا vraiment عجبني، un produit algérien mais هايل، وماشي اشهار ما والو. ما نعرفش la marque، mais la marque تعجبني parce que عندهم des produits شابين. sinon concernant ال meuble هذا ديالنا، كي اللي يسقسيوني في الانستغرام وين شريتوه منا. والله يا البنات غير هذا عنده شحال، عنده دوكا واحد نقدروا نقول واحد 4، واحد 5، حتى 6. كيما كنتو تشوفوا انا نمسح وخويا جاي يهبل فيا، يدغدغ فيا بالعاني باش ما نقدرش نصور لكم. ومن بعد ديك بوراها كملت مسحت. هنايا ما درتش le produit parce que في الانستغرام كانوا قالوا لي البنات ما ديريش le produit هذاك في la télé، surtout le bleu. الا شريتو اشرو le blanc، le blanc تقدروا ديروا في la télé، mais par contre le bleu لا لا. donc كملت مسحت كامل، زدت مسحت هادوما كامل بالغبره parce que كانوا شوية مغبرين، malgré que ماما chaque semaine الا نسيت انا ما مسحتهمش تمسحهم هي. donc كيما راكم تشوفوا، هادوك c'est des bonbonnières البنات، شريناهم يعني بتمسخير، après حطيناهم لتماك جاو شابين. à chaque fois كي يجيك شي واحد ضيف ولا يقول لنا جاو شابين، donc خليناهم parce que نحبو ولا نكرهو la déco راهي بزاف غاليه، ولا غير c'est de la folie، غير هبال هبال، vrai هبال. نخرج لبرا parfois نلقى عفايس بزاف غاليين في la déco، نبدا نقول يا حليل، شغل باش تشري حاجة ب 600 الف ما تقدريش، donc imagine باش تعمروا ديوركم. donc ما نكذبش عليكم، je préfère حاجة simple، حاجة شابه، وخير من نروح نشري انايا ب des prix بزاف غاليين و la déco هذيك تقدر تقطع في اي دقيقه، تطيحها تكسرها ولا تقدر تطيح وحدها وتتكسر. donc كيما شفتوا كملت مسحت هنايا. انا je préfère هذاك امير في le blanc، هو اللي تقدروا تمسحوا به les tables et tout، mais انايا مسحت يعني بالساهل كيما يقولوا، جوزت، المهم نحيت الغبرة هذيك ونحيت واش كان كاين، voilà. يا على سيغما تمسحي ولا تقعدي. موراها كملت مع les tables البنات. دوكا حبيت نوريكم هادوما les fleurs، هادوما كانوا جابوهم لي في الفاتحة ديالي و tellement غاضوني وما لقيتش كيفاش ندير لهم. عطوا في التعليقات واش نقدر ندير لهم. ما على باليش، كنت نشوف déjà des cadres هكايا personnalisés لي تخلوهم souvenir ولا c'est pas la peine، قولوا لي. donc وريتهم لكم، بدلتهم دوكا، نحيتهم خليتهم de côté. وزدت جيت مسحت هنايا la table هادية اللي ناكلو عليها toujours في رمضان. كاين بنات سقساوني في الانستغرام، قالوا لي سالومي، malgré que le salon ديالكم شباب، بصح وعلاش ما بدلتيش ودرتي زعما des meubles يمشوا مع les fauteuils؟ شوفوا البنات، انا هاد la table كانت عندنا déjà ومازالها جديده، donc ما كنتش حابة نبدل كامل، parce que نحبوا ولا نكرههم كلش غالي وما تكلفوش روحكم بزياده. donc سييت نقعد في حاجة simple وحاجه شابه، c'est pour ça اللي درت خلطت الحطب مع، فهمتوني؟ تسمى les tables تاع la table basse، c'est la même chose كيما la table اللي ناكلو عليها، même ال meuble تاع la télé جا معاها سوا سوا. donc هنايا كنت وريت لكم هاد le seau بزاف هايل، هاد البيدون هايل، وكاين بزاف اللي ما على بالهمش باللي كي تعصروه ينشف، donc تقدروا تجوزوا به très à l'aise، ينقي لكم très très bien، والحاجة المليحه يدخل في les coins. كيفاش ولات الدنيا تبرق ما شاء الله. شوفوا، شتو تخشى ما كاين وتبرق تبرق تبرق. ودوك نوريكم تاني في les coins كيفاش سيق لي، يعني باش تشوفوا بلي يدخل partout. هايل هايل هايل. شوفوا هنايا كيفاش راهي، شفتوا كيفاش راهي هنايا؟ مازالها موسخه، ما نكذبش عليكم، parce que انا وحده بلي اختي راهي موسخه. هنا راهي مدقلصه من المشيان، وبلي اختي راهي تطلق برك، والقطه ديالي bien sûr شفتوا كيفاش راهي تدي وتجيب. وشوفوا لهيكا كيفاش راهي الدنيا نقية تشعل. مور ما كملت التسياق رحت للمخايد هادوما، بديت نسقم فيهم غير بالعقل. سقمت les fauteuils ديالي bien، وهاد les fauteuils بزاف لي سقسيتوني عليهم البنات، شريتهم من بومرداس، ما عند واحد البلاصة واسمها العليليقيه، لتماك تلقاو لي بيعوا ال meubles، وشريتهم normalement 23 مليون. sinon هنايا البنات كي كملت كامل جيت لهادوما les brumes préférées ديالي تاع la marque Fresh Wind. شوفوا هاد la marque نضل نهضر عليها في انستغرام، صح les brumes ديالها بزاف شابين، وتستعملوهم في les fauteuils، في la voiture، في les rideaux، تقدروا تستعملوهم للزرابه، الحوايج البنات، بزاف هايلين. donc كيما راكم تشوفوا استعملتهم pour les rideaux، استعملتهم تاني في les fauteuils. عباكم ريحتهم شابه بزاف، ويديروا غير 35 الف هادوما صغار، oui 35 الف. هنايا خليكم تتمتعوا شوية وتشوفوا كيفاش رجعت الحالة bien sûr. donc voilà، كملنا مع ال ménage. ماذا بيا تخلوا لي تعليقاتكم كامل، نقراهم bien sûr ونريبوندي عليكم. دوكا رحت باش نطيب حاجة خفيفه، donc كنت قطعت les morceaux تاع الدجاج كيما هكا ودرت لهم كامل les épices اللي لازمين، يعني باش يولي كي شغل mariné، voilà. ومن بعد ديك خليتهم 2 سوايع، خليتو 2 سوايع في الفريجيدير حتى وين نطلق لي هذاك الزيت وكاعيتيك. ومن بعد ديك واش درت البنات؟ جيت حطيتو كامل هنايا فوق المقله وبديت نطيب فيه غير بالعقل. وشفتوا هادوك les épices اللي يقعدوا في واسمو في ال récipient هذاك، واش نديرو؟ نجيبو شوية ما ونغسلوه كامل ونعاودو نفرغوه فوقو. شوفوا البنات واحد البنه هذا، ان شاء الله في رمضان نعطي لكم la recette كيفاش انا نماريني الدجاج باش يجيني vraiment بنين ويجيني كيما تاع برا. après البنات هنايا كنت حابة نستعمل معاكم la panineuse هذه، toujours تاني كومونديتها من دار البهجه، كومونديتها لرمضان، بزاف هايلة تاع la marque Sonashi. البنات هذه راهي en promo، لا حابة تستفاد vraiment تروح لعندهم الانستغرام ديالهم ولا تعيط لهم في numéro téléphone، راهي en promo، برا تلقاوها حتى ل2 ملايين. البنات بزاف هايله، مخدومة بالسيراميك وما تلصقش. donc كيما راكم تشوفوا درت المايونيز، درت البطاطا باش ما يجينيش ساندويتش تاعنا ناشف، ودرت هذاك ال poulet، وزدت تاني درت طوماطيش وندير شوية بصل، ومن بعد ديك ندير bien sûr fromage وندير la sauce algérienne، درت شلاضه تاني البنات، ومن بعد ديك موراها ندير هنايا le fromage تاني كيما قلت لكم، ونزيد la sauce هذيك اللي من الفوق ونغلقو غير بالعقل. شوفوا هدايا خفيف ظريف، يعني vraiment خفيف ظريف وبنين بنه، surtout كي يكون ال poulet طايب بنين. وهاد la sauce algérienne تاني نحبها بزاف بزاف، تعجبني. donc غلقتو هنايا غير بالعقل، voilà كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نجي نحطو في la panineuse ديالي. البنات ما تلصقش كامل وتتفتح. تحت تقدروا تفتحوها وترجعوها شوايه باش تشوي لكم واش تحبوا، les escalopes، les steaks، واش تحبوا، الحوت، تشوي لكم واش تحبوا، vraiment واش تحبوا. هنايا normalement خليه كيما هكا، بصح vu حنا في الدار vu que نحبوه بزاف طايب، يعني نحبوا داك الخبز vraiment محمر اللي كيما يقولوا زدت طيبته bien، يعني زدت طولت vraiment فيه parce que نحبوه يجي كيما هكا. donc même الغسيل ديالها بزاف سهله. ان شاء الله باذن الله في les routines تاع رمضان راني نوريكم كيفاش نغسلوها. هايلة هايلة البنات وما تلصقش كيما قلت لكم. ensuite البنات واش درت؟ ديت سيرما القطة ديالي ال vétérinaire، عيطت له المسيو قلت له اروح نديوها. غير خرج من الخدمة جداني ديناها ال vétérinaire جا في les bananiers، بزاف هايلين واسمهم HB vétérinaire. هاد ال vétérinaire vraiment الناس ما شاء الله، يخدموا فيها زوج بنات، هادوك زوج بنات ما شاء الله. تشوفوا شحال شباب، très très beau، هايل. ما بيش لا mâle بصح يبان mâle. وهاي لك سيرمون parce que ما لقيناش ال cabas ديالها هذيك، c'est pour ça اللي درتها في هادي. قلت له المسيو جيب لي cabas هذيك، قلت له جيب لي panier ندير فيه القطه. دوكا راني عند ال vétérinaire، راني في la salle d'attente نستنى. mais هاد ال vétérinaire تعجبني بزاف بزاف parce que ناس بزاف ملاح. alors اسمهم HB vétérinaire. ستوته ستوته، جيب هدايا قط مش ايه. الناس ما كانت هبلتهم، ما جات تخليهم يقطعوا لها تفرتيها بالسيف. donc لحقنا la fin تاع la vidéo البنات. جا معايا le monsieur للدار هنايا. حنخليكم انستغرام ديالي، تابعوني في الانستغرام وخلوا لي j'aime و commentaire et bien sûr نحبكم، نموت عليكم. à la prochaine ان شاء الله.